السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد. هاد المرة غادي نخصصو فيديو للناس ديال لي كور دو سوار دوزيام اني. هذا باساج ديال الكور دو سوار ديال 2018 اللي تحط في 2018 لي زوبيراسيون كورونت كور دو سوار. الوغ شنو قالوا لينا؟ قال لك سيكون est une salle qui ouvre dans le secteur de la confection au cours du mois d'avril de l'exercice 2018. Elle a réalisé les opérations suivantes. أول opération est en avant de marchandises à crédit au client Hamid, total à payer 302 214 dirhams. La facture a tenu compte d'une TVA de 20% sur les marchandises, d'un escompte de 2%, d'un rabais de 10%, d'une remise de 5% et des frais de transport 500 dirhams hors taxe, TVA 14%. On vous précise que le transport a été réglé à un intermédiaire en espèces. Facture numéro D33 et pièce de caisse numéro 09. شنو قالوا لينا؟ la facture D33. donc خصنا نخدموا هاد la facture D33. هاد لا فاكتور دي 33 شنو داروا لينا فيها؟ عطاونا لو توتال بيي وعطاونا معلومات كيفاش وجدنا داك لو توتال بيي. يعني عطاوني لتحت كاع وطلبوا مني نجبد الفوق، يعني بحال غنرجع باللور. اذا نبداو على بركه الله. عندي 302 314 هذا هو لو مونطون. بيان سور هاد لو مونطون قالوا لي راه فيه واحد 500 درهم ديال البور، والتبية ديالها هي 40 او عفوا شحال 40 14%. دونك هي هادي في 14%، دونك هي 70 درهم. اذا التي تي سي ديالي شحال؟ التي تي سي ديالي هو هذا ناقص لا تي في ديال الترونسبور ناقص الثمن ديال الترونسبور. دونك هذا هو التي تي سي ديالي. التي تي سي ديالي بلا ترونسبور هو هذا. اذا باش نلقاه بلا تيفيا شنو كنديرو؟ باش نلقاو بلا تيفيا غادي ناخدو هذا ونقسموه على 1,2. نقسموه على 1,2. دونك هذا هو المونطون اور تاكس. دونك المونطون اور تاكس باش نعرفو التيفيا ديالنا. التيفيا ديالنا بيان سور هي تي تي سي موان الأور تاكس. فوالا. قالوا لينا ان عندنا واحد نت كوميرسيال، عندنا واحد النت ماشي عفوا عندنا واحد الريدكسيون فينونسي ديال 2%. هادشي اللي قالوا لينا. عندنا واحد الريدكسيون، ها هو واحد ليسكونت ديال 2%. دونك ليسكونت ديال 2%، انا خصني نعرف شحال هاد النت كوميرسيال اللي كان باش نقسم منه 2% باش عطاتني هادي. اذا هنا معادله بسيطه جدا في الرياضيات. اش كتقول لك؟ كتقول لك اكس يعني هو المجهول ديالي موان 2% من داك الاكس. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا عفوا نديرو تساوي هنا. دونك كتساوي ليا هاد لو مونطون هذا، كتساوي ليا هاد لو مونطون نت فينونسي. دونك الا شديت واحد المونطون ما عارفوش شحال كيساوي ونقصت منه 2% ديال داك المونطون غادي يعطيني هادشي. اذا غادي نعمل هنا باكس. دونك غنعمل باكس فاكتور ديال 1 موان 2% اللي هي 0,02 تساوي هادشي. دونك 1 ناقص 0,02
غتعطينا 0.98 أو 1 ناقص 2% اللي عندي تما هي 0.98. دونك هنا هي 0.98 دونك هي 0.98 إكس كتساوي هاد لو مونطون. إذا إكس اش كيساوي؟ كيساوي دونك إكس كيساوي هاد لو مونطون ديفيزي par 0,0,98. شحال غتعطينا؟ فوالا دونك هو هذا المونطون ديالي تساوي هاد لو مونطون هذا. فوالا دونك هي المونطون نيت كوميرسيال ديالي هو 256,585.03. غادي نقص منه. دونك شوفوا معايا باش نتاكدوا. دونك شوفوا معايا هنا غادي ناخدو 2 5 6 5 8 5,03 fois 2 divisé sur 100 غتعطينا 5131.7. دونك هي 5131.7 ياك هادشي اللي عطاتنا 5131.7. دونك هاد 5000 دونك الا خدينا عاوتاني 2 5 6 5 8 5,03 ونقصنا منها 5131.7 اش غتعطينا؟ غتعطينا 251,453.53. هو هذا. لاحظتوا معايا؟ دونك هنا عندي صحيح. دابا عاوتاني هاد النيت كوميرسيال اللي خرج ليا راه هو واحد المونطون درت ليه 5% نقص منه 5% وعطاني هذا. دونك اش كيساوي هاد المونطون؟ اش كيساوي؟ فوالا دونك كيساوي ليا هاد المونطون هذا ديفيزي par 0,95. شنو غتعطينا؟ غتعطينا 270 فاصلة. وهاد المونطون هاد الاول اللي كيساوي دونك هاد المونطون نيت كوميرسيال واحد كيساوي المونطون بروت ناقص 10%. دونك عاوتاني اش كيساوي هذا؟ كيساوي هاد نيت كوميرسيال 1 ديفيزي بار 0,9. اش تعطينا؟ عطاتنا 300,000. دونك هنا خصنا نعمرو هادو. دونك مفهوم كيفاش نقص من هنا لهنا. دونك من لا نت فينونسي نقصت النت كوميرسيال 2 قسمت على 0.98. علاش؟ لان عندي 2% او 2%. هنا قسمت على 0,95. علاش؟ حيت عندي 5%. عاوتاني غنديرو 1 ناقص 5%. دونك 1 ناقص 5%. 1 ناقص 5% راه هي 0.95. وهنا عاوتاني 1 ناقص 10% هي 7.9. دونك داكشي علاش قسمت على 7.9 هنا. دابا بقى ليا غير نلقى هادو تساوي مونطون ديالي فوا 10%. وهنا هادي كتساوي فوا 5%. اي فوالا هادي هي لا فاكتور ديالي اللي خاصني نصايب لهم. دونك هنا شوفوا معايا باش نتاكدوا.
دونك عندي 300,000 و99.45 ياك، غادي نضربها في 10%، عطاتنا 30,009.900 وكذا ياك. غادي نقصوها من 900 أو عفوا من 300,000 و99.45. دونك هذا هو المونطون ديالي 270,000. غنضربها حتى هي في 5%، هي 13,504 هي اللي خارجة لي أنا. عاوتاني غنقصها وغنبقى غادي حاسب في الاخر غادي نلقى هاد النيطا بي. دونك كلشي هنا عندي هادي لا فاكتور ديالي باش منزيدوش علينا الخدمة، هادي لا فاكتور ديالي. دونك نتمنى تكون واضح. دابا غندير لونغوجيسترومون. شنو قالوا ليا؟ اش من دات؟ لا دات اللي قالوا ليا هي لو 1er افريل، دونك لو 1/4. عندي vente de marchandises ولا achat de marchandises. donc vente de marchandises بعنا les frais de transport. donc هنا اكريدي بعنا اكريدي. donc بقينا كنتسالو الكليون. donc 34 21 بعنا لي سلعة. donc vente de marchandises فاكتورينا عليه واحد TVA. دونك نشوفو هنا كلشي عندنا هنا فاكتورينا عليه واحد TVA. فوالا هي هادي TVA فاكتوري اللي هي 4455. عاوتاني البور اللي هو برودوي اكسسوار. دونك جيو البلان كونطابل برودوي اكسسوار كلاس 7 كلاس 7 برودوي اكسسوار. دونك هو هذا. شنو عندي مازال؟ عندي واحد ليسكونت اكوردي. ليسكونت اكوردي كاين في كلاس 6. انا اللي اكورديتو غادي نجي ليسكونت اكوردي. اسكونت اكوردي فوالا اسكونت اكوردي 6386 6386. دابا غادي نعمرو. دونك الكليون شحال غادي يخلص؟ 302,314. ليسكونت 5131.7. الفونت اخر نت كوميرسيال. دونك اخر نت كوميرسيال هو هذا. TVA هي هادي بلوس هادي. لي TVA بجوج كنحسبهم. والبور 500 درهم. بور 500 درهم. حسبو ونشوفو واش عندي هادشي مقاد ولا لا. تساوي لا صوم دونك لا صوم ديال هذا شحال غيعطينا، و لا صوم الاخر شحال غيعطينا. دونك كيف كنشوفو ان هادشي عندي مقاد. نمشيو لوبيراسيون الثانيه. لوبيراسيون الثانيه شنو كتقول لينا؟ كتقول لينا ان في لو دو 4 acquisition d'un fonds de commerce pour une valeur globale de 350 000 dont 50 000 dirhams de mobilier de bureau réglé par chèque numéro 22. Les frais du notaire et d'enregistrement sont élevés à 20 000 et les règlements ont eu lieu par chèque numéro 4.
دونك شنو درنا هنا؟ شرينا واحد فون كوميرسيال. دونك شرينا فون كوميرسيال. كنجي نقلب بلان كونطابل كلاس 2. اثنين وعشرين 30. شنو مع هاد الفون كوميرسيال؟ قالك كاينه واحد 50,000 درهم ديال موبيلي دو بيرو. دونك موبيلي دو بيرو، غادي نجي لموبيلي دو بيرو. فوالا موبيلي دو بيرو هي 2351. دونك 2351. شنو خلصنا معاه؟ خلصنا الفخي دو نوتير. دونك الفخي دو نوتير هما سون دي زونورير، غادي نمشي ليهم كلاس 6 دي شارج. كلاس 6 voilà. Rémunération d'intermédiaire et donc غادي ناخد هذا ولا ناخد لونورير اللي بغيتي. شنو باقي لينا؟ دونك هادشي كامل غادي ندخلوه. دونك هادي 300,000 درهم، هنا 50,000 درهم، وهنا 20,000 درهم. هنا لا بنك لأن خرج داكشي باغ شيك بونكير 5141. فوالا دونك هنا لا بنك اش كتساوي؟ كتساوي لا صوم ديال هادو. دونك علاش درت هنا 300 وهما عاطيننا 350؟ دونك لاحظوا معايا راه قالك دون 50,000 دو موبيل بيرو، يعني 350 راه فيها 50,000 ديال الموبيل بيرو، يعني الفون دو كوميرس فيه 300,000. 50,000 راه ديال موبيل بيرو و 20,000 ديال النوتير. دونك لا صوم كامل غيخرج ليا من لا بنك اللي هو 370,000. نمشيو لوبيراسيون الثانيه. لوبيراسيون الثانيه ديال لو 3 4 قالك اشا دي تيتر par l'intermédiaire de la banque dans un but commercial. On a 450 actions à 100 dirhams chacune. Frais d'achat كذا. Donc شرينا فلوس خرجات من لا بنك، شرينا دي تيتر. دي تيتر دونك غادي نجي هنا، دونك غادي ندير 3500 او 350 تيتر فالور دو بلاسمون. خلصت سيرفيس بانكير اللي هي 51 47، وخلصت تي في اللي هي 34 55 2. هادشي اللي خلصت، وفلوس خرجت من لا بنك اللي هي 51 41. لي تيتر شحال دايرين؟ دونك عندي اشا دي تيتر دونك 450 100 درهم. دونك 450 100 درهم هي 45,000. دونك 450 في 100 درهم. سيرفيس بانكير، سيرفيس بانكير قال لي 850 درهم. 850 درهم. تي في 10%، دونك 10% ديال هادي اللي فوق. هي 85. دونك لا بنك شحال غيخرج منا؟ بيان سور غيخرج منا لا صوم ديال هادو. نمشيو لوبيراسيون اللي وراها. لوبيراسيون اللي وراها شنو كتقول؟ لو 4 قال لك لو كليون حميد ريغل لا فاكتور. هاد لا فاكتور لو ولا اللي صوبناها قال لك ريغل لا فاكتور نيميرو دي 33 كوم سوي. 22 او 2214 درهم اون اسبيس و 50,000 درهم. 50,000 dirhams par chaque numéro et le reste par acceptation d'un lettre de change.
واخا. دونك بلاتي هادشي باش يتقاد لي هنا. دونك شنو دار، شنو قالوا لينا درنا. حميد عطانا اسبيس، دونك عندي كاس، وعطاني شيك، دونك هي سيكون، وعطاني بيا اوردر، دونك بيا اوردر هي 34 24 non 25 client FR à recevoir. عندي 51 41 وعندي 51 61. هادشي كامل شنو هو غيحيد ليا الكليون، دونك هي 34 21. شحال عطاني لابونك؟ لابونك عطاني 50,000 درهم، 50,000 درهم. لاكاس عطاني 2214. شحال كنتسالو انا؟ لاكاس عطاني 2214. شحال كنتسالو انا؟ كنتسالو 300,000 و 2000 او 302,214. هادشي كنتسالو. عطاني هو هادشي، دونك عطاني هادشي، و لو غيست قالك عطانا واحد البيا اوغر. دونك هادي اش كتساوي؟ كتساوي لا صوم لي كنتسالو لي هنا موان هادي اي موان هادي. دونك لي في غيكون فيها 250,000 درهم. انا راه قلبتو معنا عفوا. دونك هنا لا بنك 51 41، هنا لا كاس 51 61، وهنا لي في اللي هي 34 25. دونك دابا تقادو نجيو نشوفو لوبيراسيون اللي وراها اللي هي ديال 12. قالك vend 250 titres de placement par l'intermédiaire de la banque au prix de 125. دونك بعنا 150 ياك، فلوس دخلات لا بنك، يعني 51 41. شحال دخلات لا بنك؟ بعنا 150 ب 125 درهم. دونك هي 150 فوا 125 درهم. هادشي اللي غيدخل لا بنك. بيان سور هادشي اللي لدابا باقي ما درتش انا الريغولاريزاسيون، عفوا ترافو دانفونتير، باش ما قالوش لي البنكه شحال دات، ما قالوش لي هادي. دونك هادشي كيدار في ترافو دانفونتير في السيسيون ديال لي تيتر. دونك غادي نجي هنا، شنو عندي دابا؟ لي تيتر. دونك لي تيتر غادي نديرهم هنا. دونك 35 0، وعندي واحد برودوينات لان انا رابح فيهم. دونك غادي نقلب على البرودوينات في بلان كونطابل. بيان سور هو كلاس 7، وهذا سور سيسيون دي تيتر فالور دو بلاسمون. وغادي نجي كنحطو هنا برودوينات. لي تيتر شحال كانوا ساويين عندي؟ دونك انا شحال بعت 150. شحال كنت شاريهم انا؟ نرجعو بشحال كنت شاريهم. دونك الاربعة شاريهم 100 درهم، دونك هي 150 في 100 درهم ديالي. دونك هادو هما شحال ساويين عندي. اي لو غيست بيان سور شنو هو؟ لو غيست راه هو الربح ديالي. دونك هي هادي
موان هادي هو الربح ديالي، رابح 25 درهم في الوحدة. دونك إلا خديت 25، وضربتها في 150 بيان سور هي 3750. هذا هو رباحي. خصني نديكلاري برودوي نت سور سيسيون دو تيتر فالور دو بلاسمون. ما نديرش هاد 18750 هنا في تيتر فالور. الا درتها بحال قلت ان لي تيتر اللي خرجوا من عندي اللي ما بقاوش عندي راه قيمتهم 18750، لا، انا لي تيتر اللي خرجوا من عندي قيمتهم 15000، يعني الغاست اللي باقي راه رباح. برودوي نت سور سيسيون دو تيتر فالور دو بلاسمون. الوغ شو لوبيراسيون اللي وراها؟ شنو كتقول؟ une créance étrangère inscrite pour 25 000 dirhams a été encaissée par chaque numéro pour un montant de. فوالا دونك شنو واقع هنا؟ هنا واحد الكريونس اترونجير، يعني واحد الكريدي، واحد الكليان برا، ماشي ما كاينش هنا في المغرب، كنتسالو كريونس ساويه 25000 درهم. صيفط لي سلعه ب 25000 درهم، صيفط لي هو شيك بالاورو ولا بالدولار ولا شوف باش بيع عليه. دونك ملي تونكيسا داك الشيك عطاوني 25750، يعني كثر من داكشي اللي كنتسالو. يعني شنو؟ يعني ربحت في الشونج ديال الفلوس، ملي تشونجاو ربحت فيهم 750 درهم. اذا غادي نديكلاريها، دونك شحال داخله لا بونك؟ بيان سور فلوس دخلت لا بونك هي 51 41. دونك كريونس اذا كليون خصني نقص منه، دونك هو 34 وهنا عندي غان دو شونج كاينه في الكلاس 7. فوالا ها هي غان دو شونج، فوالا غان دو شونج هي هادي، غان دو شونج بروبر ا ليكزارسيس. ربحت في الشونج. اذا غادي يجيش هاد الكليون لا بونك شحال دخلاتها 25750. الكليون شحال كنتسالو انا كنتسالو غير 25000، غير 25000 اللي كنتسالو. اذا لو ريست اللي هو 750 شنو هو؟ هذا كان دو شونج، ربحت في الشونج ملي تشونجات العمله ربحت فيها. لوبيراسيون الاخرى قالك acquisition d'un matériel de produit de production 15500 dirhams hors taxes, frais de montage 3500 dirhams, frais d'installation 1000 dirhams, frais d'essayage, voilà, 500 dirhams, frais de transport et TVA. TVA taux unique. دونك هادشي كامل فين كيدخل في انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. شاري واحد الماتيريال وهادشي كامل عنده علاقه بالماتيريال. دونك انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج كاينه في الكلاس 2، كاينه في الكلاس 2 انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. فوالا هو هذا كندخلو 233 او 2330 ولا شوف شنو غتدخل نتا. دونك هي 233 انستالاسيون تكنيك ماتيريال اوتياج. بيان سور غادي نخلص واحد تي في ريكوبيرابل سور ايمو هي 34551. وبيان سور هادشي هاد الفلوس غادي يخرجوا من لا بانك. دونك 51 41 51 41 فوالا هادشي اللي عندي. اذا غادي نحسب 15500 زائد 3500 زائد 1000 درهم زائد 500 درهم زائد 1000 درهم، دونك هي 21500. دونك 21500. بيان سور لا تي في قالوا لينا هي 20% ديال هادي، فوا 20% ديال هادشي باش تقام عليا هي 4300 درهم.
دونك نشوفو واش فعلا غتخرج من لابونك. شنو قالوا لينا؟ غير 20,000 اللي غتخرج من لابونك. 20,000 contre chèque numéro كدا et le reste à crédit dans 18 mois. دونك 20,000 غتخرج من لابونك. بقى لو ريست. دونك لو ريست شنو هو لو ريست؟ هو لا سوم هذا موان هادشي اللي خرج من لابونك. دونك 5800 درهم. 5800 درهم قالك لو ريست كريدي. دونك هو فورنيسور كثر من عام، فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. غادي نجي ليه في الكلاس 1 فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. فوالا هو هذا. غادي نحطو. دونك هذا غير بغاو يشوفوكم واش فاهمين شويه ولا لا، لان فورنيسور دي زيموبيليزاسيون غيبقى يتسني 5800 درهم 18 شهر. دونك هنا غير تيست وصافي. انت مخلص ليه 20,000 درهم وغيبقى يتسالك 5,000 درهم على عام ونص. كملوا. دونك شنو عندي paiement par chèque numéro بالنسبه ل 22. paiement par chèque numéro 29 de 3 mois de loyer d'avance. دونك خلصنا 3 mois ديال لي لوي. دونك بالنسبه لهاد 3 mois عندها دو زيكريتور ممكن ديرهم. يا اما دير انك خلصتي لوكاسيون شارج لوكاتيف، لانني انا مخلص في الموا 4 غادي نخلص 5 و 6 و 7. دونك 5 و 6 و 7 راه هما داخلين في هاد ليكزيرسيس، داخلين في هاد العام، يعني ممكن نديرهم لوكاسيون ايشارج لوكاتيف. امتى كتبدا القضيه؟ خاصني ندير هادي وندير هادي وندير هادي ملي كندوي على الريغولاريزاسيون، ملي كندوي على نخلص 3 شهور ولا 4 شهور ولا 5 شهور ولا شحال غتخلص دافونس، وهادوك الشهورا غيدخلوا في العام الجاي. مثلا انا غنخلص افونس في شهر 11، غادي نخلص 3 موا دافونس، معنى غنخلص شهر 12 وغنخلص شهر 1 وشهر 2. يعني شهر 12 داخل هاد العام وشهر 1 شهر 2 داخل العام الجاي. يعني هنا دخلتي في الريغولاريزاسيون. هنا انا مخلص غير هاد العام، مخلص لي شارج ديال هاد العام. يعني ما سوا نديرهم كاملين دي شارج، سوا نجي للكلاس 4 عفوا كلاس 3 غادي نجي ليه. Voilà, il y a fournisseur, avance et acompte versé sur commande, non. Voilà, autre fournisseur débiteur. يعني واحد الفورنيسور كان ديبيتور. فورنيسور مسبق ليه شي حاجة، دونك ممكن ندير هادي. دونك هي 3 4 18 ممكن ندير هادي، وممكن ندير لوكاسيون شارج لوكاتيف، راه شارج وصافي. شارج دابا غندير هادي وغنبقى كل شهر نقصها، نجي نديرها في الكريدي ندير لوكاسيون شارج لوكاتيف ديبي، تنحيد هادي تنسولديها. او النهار الاول نديرهم وندير المونطو وصافي، داكشي خارج من لابونك وصافي سالينا. شنو عندي هنا عاوتاني؟ باغ شيك، ياك خلصنا باغ شيك بونكير، بايمون باغ شيك. دونك خرجوا الفلوس من لابونك. Il y a 51,41. Donc banque. سلاف وتلتمية درهم. هي هادي اللي دوينا عليها. تخيلوا معايا لوبيراسيون الاولى اللي قبل. فورنيسور غيبقى يتسالني انايا 5800 درهم عام ونص، وانا مسبق افونس مسبقه ديال 6300 درهم، والفورنيسور غيبقى يتسالني عام ونص.
يعني قلت لك هذا غير تيست، ومهم خصنا نكونوا عارفين اكثر من عام راه فورنيسور ديموبيليزاسيون، قل من عام هي ديت سور اكيزيسيون ديزيموبيليزاسيون. دونك هذه هي ليكريتور اللي كتكون. كملوا لوبيراسيون سويفونت. شنو عندنا؟ اكيزيسيون دون فوتوكوبيوز ا كريدي دو 14 موا. دونك عاوتاني هنا فوتوكوبيوز ا كريدي. ردوا البال ان الثمن تي تي سي. دونك ماتيريال انفورماتيك، هذا غادي نجي بلان كونطابل ماتيريال انفورماتيك كلاس 2. matériel informatique. Voilà, donc matériel informatique ou 2 355 2 355. غادي نخلص TVA. donc TVA هي 34,55 لان immobilisation هذا sur IMO. وغادي نخلصها بالفورنيسور ديالي اللي هو 14.86. علاش؟ لانه اكثر من عام، غيبقى يتساني اكثر من عام. هو قالوا لي 14 موا. دونك هنا هاد السيد غيبقى يتساني 14 موا 12000. شحال غادي نخلص فيها انا هاد 12000؟ دونك هي 12000 divisé sur 1,2. Donc il y a 10 000. 10 000. On a 2 000. TVA 2000. Donc نجي نقلب عاوتاني لوبيراسيون الاخرى. قال لك remise à la banque pour encaissement la traite tiré sur Hamid. Donc هنا ديناها pour l'encaissement. إذا pour l'encaissement شنو كندير؟ كنجي للكلاس 5. voilà classe 5. Effet à encaisser ou à l'encaissement il y a 5.1.13. donc كنجي كنديرها 5.1.13 حيت ديتها تانكيسا. وهنا client effet à recevoir. donc il y a 2.4.25 client effet à recevoir. شحال الثمن ديالها؟ 250 درهم. 250 ألف درهم إلا عقلتو عليها. 250 ألف درهم. فوالا هي إلا عقلتو عليها فاش عطاها ليا. هاهي كليون افي ا ريسيفوار 250 ألف. دونك هادي حطيتها باش تخلص 25 مليون قربات تخلص. دونك مشيت حطيتها. دونك ملي مشيت حطيتها شنو هي لوبيراسيون اللي وراها؟ قال لك ليفي remis pour encaissement et impayé frais de la banque 20 dirhams TVA 10%. فوالا دونك 20 درهم غتحيد ليا، ما غتخلص، غتحيد ليا 20 درهم من الكونت ديالي والتي في عليها. كليون اكسبت اون تريت. دونك قلنا بهاد لوبيراسيون هادي قال لك لي في رومي بور انكيسمون اي ان بي. دونك ما تخلصاتش، جانا فخي د لا بونك. دونك ما تخلصاتش. دونك ملي ما تخلصاتش اش كيوقع؟ هادي ما خصهاش تبقى هنا. ما دونك رجعت ليا. اذا فين غنديرها؟ غادي نديرها هنا. غنديرها في الكريدي. غنديرها في الكريدي. ما بقاتش عندي ياك. بيان سور لا بونك راه حسبت عليا فلوس. دونك 51 41. علاش حسبت عليا فلوس لا بونك؟ هما قالوا ليا، قال لك ان لا بونك قطعت لك 20 درهم والتي في ديالها. دونك انا خرجوا الفلوس من عندي من لا بونك. اشنو خرجات 20 درهم فوا 10% هي 2 دراهم. فوالا هي 2 دراهم. دونك 2 دراهم و 20. دونك لا بونك خرجوا ليا منها انا 22 درهم اللي خدات ليا لا بونك بسبب هاد ليفي اللي ما تخلصاتش. ليفي شحال الثمن ديالها؟ هو هذا ليفي الثمن ديالها. متفقين؟ دونك هذا هو ليفي الثمن ديالها. دونك ملي انا جاتني هادي
شنو غندير انا؟ غادي نعاود نحسبها على الكليون. ما نحسبش هاد الفلوس اللي خلصني فيهم انا، اللي خلصتهم عفوا انا لابونك، راه ما غنحسبهمش عليا انا، راه الكليون هو اللي ما خلص، دونك خصني نحسبهم على الكليون. فاهمين؟ دونك غادي نجي هنا، غادي ندير كليون لانني غنبقى نعاود نتسالو. دونك هي 31 34 21. دونك هنا 61 47 لي سيرفيس بونكير اللي خلصت، و تي في ا اللي خلصت. دونك هي 34 55 2. دونك شنو خلصت؟ الكليون كنت سالو انا هاد المونطون هذا، خلصت 20 درهم ديال لي فخي للدوليه، وخلصت 2 دراهم ديال التي في. دابا شنو غادي يوقع؟ دابا كاع هاد الشيء اللي خلصتو انا خصو يمشي للكليون. شنو قالوا لي؟ قال لك لو كليون اكسبت une autre traite numéro كذا dans un mois majoré des frais de la banque et d'intérêt auto. فوالا دونك ماجوري بلي فخي ديال لا بونك وبليطو. دونك شنو غادي نديرو حنا هنا؟ غادي نحول ليه كاع داكشي، غندير ليه ترونسفير دو شارج، كاع داكشي اللي خلصتو انا غنحولو ليه، وغيخلص هو دوك لي زانتيري ديال لا بونك. اذا غادي نجي ونحط لوبيراسيون ديالي. اذا اول حاجه عندي الكليون انا تشريت عليه افي جديده، دونك هي 31 34 25. تشريت عليه افي جديده. هاد الافي اش غيخلص فيها؟ بيان سور غيخلص فيها ديت اللي عليه، دونك يخلص كليون، زائد غادي يخلص السيرفيس بونكير اللي تقطع لي انايا، زائد غادي يخلص تي في اللي خلصت عليه انايا، زائد غادي يخلص لي زانتيري ديال لا بونك. لي زانتيري ديال لا بونك بالنسبه لي انا راهم برودوي، انا اللي غناخدهم عاد نعطيهم. دونك هنا برودوي فينا هو برودوي 73. دونك هنا انتيري اي برودوي اسيميلي، غادي نجي ندير هنا. وبيان سور هاد البرودوي هذا راه غادي تخلص عليه تي في غنفاكتوري عليه اللي هي 4455، غادي نفاكتوري عليه. دونك دابا غادي نعمر كليون. شحال كنتسالو؟ كنتسالو 250 ألف درهم. شحال خلصت عليه سيرفيس بونكير؟ خلصت عليه 20 درهم. شحال خلصت عليه تي في؟ خلصت عليه 2 دراهم. لي زانتيري خصني نحسبهم. دونك شحال قالوا لي هما؟ قالك غير ماجوري عليه شهر ديال لي زانتيري. دونك غادي نجي غادي ناخد النومينال ديالي اللي هو 250 ألف درهم، وغادي نضربو في 10% اللي تفاهمنا عليها مع لا بونك. 10% في 30 شهر، دونك 30 مقسومة على 360 شحال كتساوي؟ كتساوي 2083.33. دونك 2083.33 2083.33. وبيان سور خصو يخلص تي في عليها. دونك فوا تي في شحال قالوا لي تي في؟ تي في 10%. دونك فوا 10%. اذا هاد ليفي جديده بيان سور غادي يخلص هاد لاصوم كلو اللي عليه. دونك فيها 552,313 درهم. دونك بحال هاد زادت عليه 2000 درهم و 300. الوغ هذا هو الامتحان اللي كان، نتمنى يكون انه واضح، واللي ما فهمش شي حاجه مرحبا به. النمره ديالي على الواتساب راه كاينه، يتواصل معايا ويكون خير ان شاء الله. الى فيديو اخر، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.